قلت له يعني زيزو كان حلو في الزمالك ولما راح الاهلي ما بقاش حلو، يعني كنت بتحبه في الزمالك ولما راح الاهلي ما بقتش تحبه. قال لي اه. بس في نقطة مهمة لازم برضه اقولها، ان انا بالنسبة لي في البرنامج عندي بنتواصل في بعض الاحيان مع مسؤولين سواء بقى في اهلي او في زمالك ده او في دورك اي نادي، طبعا طبعا. عشان يخشوا لو في كلام ممكن يكون معلومة اتقالت من الضيف عندي، فلإلا المسؤولين ما بيرفضوا، فانا مش مسؤول ساعتها ان انا دافع. وبتطلع تقول طبعا الكلام ده. انا اوكي، اقول لغايه معلومتي اللي واصله لي. انت حلو فاهم؟ جدا. ولكن انت متاخد ان انت كبرنامج اه دايما بتبقى ضد النادي الاهلي. لا لا، انا لا هقول لك، يمكن، بس انا انا لا عارف، يمكن بس هو انا اه بكلمك ليه في الكلام ده، لانه م. محمد فاروق بيمثل قيمه لجمهور الاهلي. اكيد. كم سنه في قناه الاهلي؟ 3؟ انا قعدت 5؟ الاول احنا ابتدينا كمحللين من اه، من 2010، من وبعد كده زمان. جينا اشتغلت كمذيع من 2017 او 16 لغايه 2019 يعني 2020 بس. مده وقت 10 طويله سنين. جدا. 10 سنين مده اه طويله اه وكبيره جدا جدا، بتتكلم فيها اه عن النادي الاهلي وعظمه النادي الاهلي. طبعا النادي الاهلي كبير اه وعظيم اه وكل حاجه، ولكن دائما البرنامج عندك متهم، خصوصا ان اه استاذ اسلام صادق طبعا اه صديقنا وحبيبنا اسلام برضو دايما توجهاته مختلفه. يعني انت ازاي بتقدر توازن؟ انا مش عايز اه اروح لاسلام ورضا، لكن انا عايزك اه تقول لي. ما هو برضو انا لو انا متفرج اهلاوي م. وبتفرج على كابتن محمد فاروق، وبلاقي على يمينه اسلام، كابتن استاذ اسلام صادق، وعلى شماله هو كابتن لسه ما رضا طلعش عبد معايا العال. خالص لا يعني هو بتاع لسه القعده يعني نفسها اه. لا ده ضحك. هتقعد تضحك، هتقعد تضحك بس بعيد عن اسلام، يعني انا ورضا مثلا بنتفرج على ماتش اهلي والزمالك تقعد تضحك. انا يعني برضو اكن البرنامج اللي انت شايفه بيحصل في البرنامج هو بيحصل واحنا لا، كابتن بنتفرج رضا على. عسل، خلي بالك وكابتن محمود دهب هو عسل، وكابتن زملكاوي. مجدي وكلهم. هو زملكاوي ومعترف ان هو زملكاوي. اوكي. ف وانا اهلاوي ومعترف ان انا اهلاوي. ففي الماتشات واحنا قاعدين بنتفرج، اتفرج بقى يعني اكننا في القهوه، اه، اكنك واحد قاعد معاه في القهوه يعني وبتضايقه واتفرج بص زيزو هيعمل ايه دلوقتي. ما هو يعني برضه انت فاهم في حاجات كده لما بتيجي الناس عادي خالص بيتفرجوا على الماتشات بتلاقيهم بيضايقوا بعض، فاحنا سالته احنا انت، لعيب هو الكوره كان بنعمل بيحب كده. زيزو جدا وبيدافع عنه في الزمالك، دلوقتي ما بيتكلم عليه ان هو مش عارف ايوه ايه. لا هو عسل. سالته السؤال ده. سالته السؤال ده، اه، قال لك ايه؟ فقلت له كابتن رضا اسالك سؤال بقى مهم جدا. قلت له يعني زيزو كان حلو في الزمالك ولما راح الاهلي ما بقاش حلو، يعني كنت بتحبه في الزمالك ولما راح الاهلي ما بقتش تحبه. قال لي اه.